اليوم عرضنا مختلف، سيارتين صناعة يابانية، الجراند فيتارا والفرونكس، رقم بغداد، ضمان 5 سنوات و hybrid. ايش عندك بعد وياها استاذ محمد؟ عندنا الفرونكس، سيارة جديده، سيارة شبابية رائعه. طبعا الفرونكس هي نحكي ال facelift مال السيارة ماخذ من الليون اللي هو ال facelift الاسد، سيارة جدا جميله. سيارة hybrid تمشي باللتر الواحد 19.9، تمام. محركها؟ محركها. 1500، هاي تناسب الشباب والبنات. الشباب والبنات. سياراتنا هسه اليوم عندنا الفرونكس والجراند فيتارا، اثنين هي يناسبن الشباب والسيدات و modern، اضافه للتكنولوجيا الموجودة بها. ايش عندنا بعد بالجراند فيتارا؟ ترى هي تعتبر من فئات ال SUV. SUV. يعني اللي هي الفئات العاليه. عندنا الفرونكس هي فئة ال cross ال mini SUV، سيارة جدا جميله. الجراند فيتارا هم كمان 1500 VVT hybrid. hybrid، نعم. نعم، كفالة الكهرباء او كفالة البطاريه. hybrid، نعم. 7 سنوات عداد مفتوح. عشان سيارتنا نص ميكانيك ونص كهرباء، الاقساط مالتنا تبدي من 450 وعندنا 530. منتسب، انت اذا منتسب وراتبك على مصرف الرافدين تقدر تراجعنا، وانا واستاذ محمد موجودين، دياله، بغداد، صلاح الدين، كركوك. حياكم الله، نشكرك استاذ محمد. اهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. خلينا نشوف السيارات هيك.